السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواتاتي عزيزاتي، إن شاء الله تكونوا في أحسن أحوالكم وأنتم تشوفوا الفيديو هذا نهار اليوم تاع الفيديو تاع البيع والشراء اللي تحبوهم. وقعدوا لآخر الفيديو، كاين بزاف لي زارتيكل متنوعين. فوالا البنات اللي حبت تبيع أي حاجة، ماشي غير الحوايج. البنات الله يحفظكم، نقصوا لنا شوية من الحوايج، بعتوا لنا بوكو بليس. القش تاع الدار، دوزن تاع ما عرفتش انايا، تاع الكوزينه، القش تاع لي صالون، تاع لي بيبي، ما على باليش. نوعوا شويه باش كامل البنات يلقاو واش راهم يحوسوا. هذه هي، بديت تفادي تربحي بلاصه في دارك وتربحي مبلغ من المال، وواحد اخرين، ناس اخرين يستفادوا بهذيك الحاجه اللي راكي تبيعيها. دونك قلنا نبداو مباشره. الاخت معنا راهي تبيع هاد البرنوس كيما راكم تشوفوا فيها، مصوراتهم مليح. دونك ما عطاتنيش السومه البنات، خليت لكم النيميرو التليفون ديالها، هاوليك كونتاكتيوها وتفاهموا معها ان شاء الله. قولوا لها عندها مسات خديجه، وان شاء الله راكم رايحين تتفاهموا مع بعض. هذه هي. دونك كيما قلت لكم خواتاتي، اللي حبت تبيع اي حاجه حنخلي لكم الميسنجر ديالي في صندوق الوصف وفي اول تعليق. تواصلوا معايا، ماشي لازم يكون الفيسبوك تاعكم. ابعتي لي من عند اختك، بنت خالتك، بنت عمتك، من عند جارتك، من عند حبيبتك. وإلا بعتي الفيسبوك تاع راجل، ابعتي لي ميساج قبل حبيبتي باش نقبل. فوالا دونك المهم دوكا ندوزو ثاني لي زارتيكل الاخرين. هنا عندنا الاخت معانا ما خلاتش رقم الهاتف. هذه لا راكم انتريسي كونتاكتيوني انا وانا نحطكم اون كونتاكت معاها. هكذا البنات راهي تبيع في الصوف، مغسوله نقيه، دير 20,000 الكيلو، عندها اكثر من 50 كيلو. دونك اللي راهي انتريسي تتواصل معايا انايا في الميسنجر وانا ندير لها كونتاكت معاها. هذه هي. دوكا عندنا تاني هدايا بورت بيبي جديد يتنفتح بالسلسله، الشباب مقي لاباس عليه، جديد في حاله جيده، ب 150,000 برك. هاو نيميرو التليفون تاع مولاتو. دوك نزيدو نشوفو مع بعض. هذه عائله راهي محتاجه بزاف بزاف بزاف، راهي تكري في كراج. العائله هذه جايه في كاليتوس في الشراربه. فوالا خليت لكم نيميرو التليفون ديالهم وين تكونتاكتيوهم. عم يكريو في هذا الكراج على الطريق، مليون برك للشهر. دونك الناس اللي راهم انتريسي يكونتاكتيوهم. هاوليك رقم الهاتف، هاوليك الكراج. البنات سمحوا لي، كاين تصاور معوجين، كاين تصاور مقلوبين، كاين تصاور ماشي واضحين. ماشي انا اللي صورت، نتوما اللي صورتوا. فوالا دونك ما تلوموش عليا. هذه هي. تاني واش كاين؟ دوك هكذا البنات نخليكم كملوا. المشتركات هما اللي راهم يهضروا على لي زارتيكل ديالهم. كملوا الى اخر الفيديو باش تشوفوا كامل واش كاين. اللي حابه تبعت لي في الميسنجر. وهذه هي. اللي مازال ما دارتيش اشتراك نتمنى تنضم لينا، دير اشتراك وتفعيل الجرس. جيم لا فيديو الا كان عجبتكم، بيان سور تعليقاتكم الزينه. سلام سلام البنات. طويلة طويلة من اللور وقصيرة من قدام. لا طيب من 38 ل 40. المهم هاوليك خواتاتي. لو بري تاعو 700,000. لي مانتيريسيا دوك نخلي لكم النيميرو هنا في لا فيديو يخرج لكم. و تاني هذا قفطان صومون جاي هكا باش تشوفوا مليح. هذا الدخلاني تاعو، وهذا الفوقاني كما راكم تشوفوا. راني طالبه فيه 800,000. وكما قلت لكم النيميرو نخليه لكم هنايا في لا فيديو. وعندي تاني هاد البدرون بلو روا كما راكم تشوفوا فيه يهبل. كما قلت لكم لا طاي 38 40. وهذا الدوفون تاعو، وهذا لو دو تاعو. لو بري 800,000. ونيميرو كيما العادة مكتوب هنا. وعندي تان هاد القفطان ماروكان مخدوم باليد كما راكم تشوفوا. بلو توركوا. ومانيش طالبه فيه بزاف. 300,000. ولا طاي كالعادة 38 40. وعندي تاني هاد الكارطون بواد روز كما راكم تشوفوا فيه جول ترافايي. هذا دخلاني كم هذا الفوقاني تاعو. وهذه لا سينتور كما تشوفوا فيه. هاوليك كالعادة لا طاي 38 ل 40. وراني طالبه فيه مليون. وكما قلت لكم اللي ما انتريسيا باش تشريه نيميرو نخليه هنايا في لا فيديو كالعاده. وسلام البنات. مساء الخير البنات. عندي هاد الزربيه طابي اونفون هاديه
فوالا قدمناها. هايليك فيها ضربة خفيفة هنايا هذا ما كان نحسب فيها 150. هاي مازالها جديدة تاع طابي دور. هايليك هادي 150 ألف. فيها واحد قيلة 2 متر على 1 متر 60 نورمالمون، ولا 2 متر 20. المهم حاجة جديدة يعني نقية. هذه ماشي طاجة، هذه طاشة برك، وهذه فيها ضربة خفيفة غير هنايا. فوالا لي انتريسي تعيط لي 05 52 84 35 07. باش الخير البنات عندي هذه طابي كولوار، هذه فيها 2 متر 60. فوالا تاع بلادنا طابي دور مارون بالباج. هذه نحسب فيها 150. لي انتريسي تعيط لي على 05 52 84 35 07. سلام خياتي، عندي صواغي هايليك بيضة عريانة، في هاد الفولاق طايح شباح. عندي هاد الفاغ تانيت فيها يد وحدة، هايليك يدها وحدة. عندي هادي عريانة كرسي مفتوحة في الكرش. عندي هاد البدرون نعاودليك جيلي تاعو هايليك. عندي هاد الصباط 100 وهذه لافيست 100 كلاسيك. نهار نيميرو تليفون. السلام عليكم البنات، كاين طايور للبيع، لا طاي 44 يلبس ل 42، حاجه شابه وجديده لا ملبوس دو فوا، وفيه 3 بياس، فيه جيب وجيب ميني، وفيه واحد اخر كيما هكا. هذا ستيل، ونبيعو فيه نحسبو فيه 12. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خياتي عندي حوايج تاع تصديرة ملبوسين خطرة بك غير في تصديرة جدد. كاين هاد لاروب سواري هايليك لاروب سواري لبست غير خطرة وحدة برك. هايليك هذه دارت 1,000,000 وانا شريتها اكتر من 1,000,000. شريت اكتر من 1,000,000 سور كوموند. هايليك هايليك لاطاي تاعها هي اس. هايليك لاطاي اس. وانا دوك الله يبارك راني سمنت ما جاتنيش، حبيت نبيعها. هايليك اللي مهتمة بالامر تتصل بيا على الرقم 07 95 41 85 90. 07 95 41 85 90. هذا هو النيميرو ديالي. هايليك شابة بزاف لبستها. وكاينه هذه تانيت شابة بزاف في لبستها تاني. هايليك هايليك عندها هايليك. مساء الخير البنات،
الوغ حبيت نوريلكم هذا غوب كافتون هدية شابة بزاف هدية وثقيلة تاع المروك. utilisé quelques fois برك يا ربي 2 fois. فوالا ها كولير تاعها موطارد شابة بزاف، عندها الحزام هذا في الرقيق كي تتلبس سانتري، عندها الكول هنايا يطلع للفوق. فوالا هادي ستاندار، هادي نحسب فيها 600,000. اللي راهي انتريسي تعيط لي على 05 52 84 35 07.